برفقة المدير العام للمركز الفلسطيني لاستقلال المحاماة والقضاء مساواة المحامي إبراهيم البرغوثي. بداية مساء الخير. مساء النور لك وللمستمعين. أهلا بك أستاذ إبراهيم. بداية نتحدث عن القرار الرئاسي الذي يعتبر بأن له قوة القانون، تخفيض سن التقاعد من 70 إلى 60 عام. وبناء على هذا الموضوع فكان في حديث بأنه اللي بيتأثر بالقرار من 48 إلى 52 قاضي أو فعليا تم إحالتهم إلى التقاعد. كيف تعقب وترى القرار؟ نحن نعتقد أن الإشكالية ليست في تخفيض سن التقاعد، بل هي في طريقة ومنهج الاستجابة لمطالبة شعبية واسعة باتجاه إصلاح مؤسسة العدالة برمتها ووفق منهج وأدوات متفق عليها مجتمعيا. الخطورة في القرارات الصادرة عن الرئيس هي اعتماد ما يسمى بمجلس القضاء الأعلى الانتقالي من قبل السلطة التنفيذية منفردة وفي ظل الظلام وبدون مشاورات حقيقية مع ذوي العلاقة ومع الناس وممثلين المهتمين بوجود إعمال حقيقي لمبدأ الفصل بين السلطات ووجود سلطة قضائية فاعلة ونزيهة وحيادية ومستقلة وقوية. المؤسف أن هذا التشكيل للمجلس القضائي الانتقالي لم يأتي بجديد، وهو إعادة لذات النهج الذي اتبعته السلطة منذ عام 2005. والمؤسف أيضا أن من يتراقص هذا المجلس هو ذاته الذي أسهم في بناء القضاء الذي وصلت حالة الثقة الشعبية فيه إلى أدنى مستوياتها، وبالتالي يصح التساؤل المشروع: هل المتسبب بالأزمة قادر على حلها؟ وبعيدا عن مع الاحترام الشخصي لكل الناس، ولكن المنهج الذي اتبع في الإجابة على أداة الإصلاح لم يوفق، وكان بعيدا عن المشاركة وبعيدا عن وجود معايير حقيقية في الاختيار تستند إلى الثقة المجتمعية وتبين على وجه تفصيلي وحقيقي ما هي الآليات التي يجب على هذا المجلس القيام بها. إذا اطلعنا على القرار بالقانون رقم 17 نجد أن هناك مخاطر جدية تحيط بمستقبل السلطة القضائية وليس فقط رائدها. أولا، هذا المجلس منح مدة عمل سنة قبل التجديد 6 أشهر أخرى بمعنى سنة ونصف وخلالها، وهي مدة طويلة جدا وتتجاوز الاحتياج الحقيقي، ومن شأنها أن تكرس منهجا مغايرا للعقيدة القضائية المتعارف عليها في كل دول العالم، تحل محل ثقافة الخوف والتبعية وعدم قدرة القاضي في إصدار حكمه لاعتبارات مهنية وسند القانون سيخشى على وجوده من خلال إعمال المادة الثانية الواردة في القرار بقانون والتي تشير إلى حق المجلس هذا بتنسيب قرارات عزل للقضاء إذا ما ارتأى المجلس، ولكن دون معايير. ما هي المعايير التي ستحكم عمل هذا المجلس لتبيان عما إذا كان هذا القاضي أو ذاك قد أخل بضمانات أو أخل بهيبة ما سمي بهيبة القضاء، ناهيك عن أنه هذا المجلس منح صلاحية تشريعية أعطاه القرار بقانون صلاحية إعداد قوانين معدلة لكل رزمة القوانين القضائية بدءا من قانون السلطة القضائية اللي هو رقم 1 لسنة 2000 اللي لا يخول للرئيس حل مجلس القضاء وتعيين مجلس آخر. سائر القوانين الأخرى، قانون تشكيل المحاكم، قانون الإجراءات الجزائية، قانون أصول المحاكمات المدنية. وبالتالي لما نحن نقول إنه في مخالفات دستورية بتكون خطيرة للقانون الأساسي ولغيرها من هاي القوانين اللي سردت لنا إياها، كيف يتم التعامل معها هون؟ هو لا شك بأن هناك احتياج حقيقي للوقوف على ظاهرة انهيار الثقة بأداء مؤسسات العدالة. ولا أحد ينكر بأن مؤسسات العدالة تعاني من أزمة بنيوية وأزمة أداء بشري، ولكن الخلاف في المنهج، الخلاف في أدوات وآليات الحل. طب يعني دائما بيتم الحديث بهاي الإشكالية أنه ما في مشاركة من المجتمع المدني، من أصحاب العلاقة المهتمين، منظومة العدالة وغيرها. وهناك إصرار على ما يبدو من السلطة التنفيذية على الإمعان بالتفرد والاستبعاد.
وبالتالي نحن هذا القرار لم يأتي بجديد. نفس السلطة التنفيذية هي التي قررت تشكيل مجلس قضائي الأعلى السابق، ثم عادت بذات الأدوات لتشكل مجلس قضائي أعلى انتقالي دون ما اقتراض بحق الآخرين بالمشاركة ودون إعمال لمعايير اختيار هذا المجلس. نحن نرى بأن المعايير غيبت باتجاهات لا تتفق، وثقة المواطنين الفلسطينيين، اختيارات المواطنين الفلسطينيين وأولئك المهتمين والمندمجين والذين يعتبروا جزء أساسي من المنظومة العدل في فلسطين. لم تستشر الجامعات وأساتذة القانون، لم يستشروا نقابة المحامين استشارة حقيقية وجدية، لم يستشروا مؤسسات المجتمع المدني، وبالتالي لم يتم الحوار معهم كشركاء وليس فقط مجرد إعلام أو إخبار. ثم كما قلت لك القرار بقانون رقم 17 في منتهى الخطورة من حيث ليس فقط التشكيل وأيضا من صلاحيات بالعزل، الصلاحيات الخاصة بالإعداد مشاريع القرارات والقوانين. وبالتالي نحن أخشى أن نكون أمام مذبحة حقيقية للسلطة القضائية، وبالتالي سيتحول القضاء الفلسطيني إلى دائرة تنفيذية خدمية تقاد من قبل مجلس انتقالي، يقاد هو بذاته يقاد من السلطة التنفيذية، حيث من تم إصدار القرار من قبله هو رئيس السلطة التنفيذية. وبالتالي لا مجال للحديث عن أننا لدينا مجلس قضاء أعلى انتقالي مستقل، وليس هناك مجال للحديث أننا أمام قاضي سيجتهد ويعمل رأيه القانوني سند القانون والضمير. سيخشى القاضي لاحقا من أن أي قرار سيصدره إذا ما خالف توجهات مجلس قضاء الأعلى الانتقالي فمصيره العدم استقراره الوظيفي والشخصي، وقد يصل الأمر إلى إنهاء وظيفته. وبالتالي فلسفة هذا التشريع حولت القاضي إلى مجرد موظف عادي يبحث عن استقراره الوظيفي بصرف النظر عما إذا كان يتفق مع متطلبات القيام بالفصل في المنازعات على نحو يتسق مع القانون ويوفر ضمانات المحاكم العدل ويكون عنوان لتحقيق العدل والفصل في المنازعات على وجه يتفق مع المبادئ الأساسية لحقوق الإنسان. وبالتالي نحن ببساطة بالتناهي أصدرنا ورقة موقف ووضحنا فيها أنه على السيد الرئيس أن يلغي هذا القرار على الفور، وأن يتم الدعوة إلى لقاء مجتمعي موسع يضمن التعددية الفكرية ويتم التوافق من خلاله على من هي اللجنة، من هو الجسم، من هو حتى إن شئت المجلس القضائي الأعلى الانتقالي، من هم مكونيه، ممن يتكون على أي أسس. ثم غاض في كل القرار بقانون مصطلح التقييم. إذا أنتم لم تشكلوا مجلسا انتقاليا لغايات إعادة النظر في تقييم أداء من يشغلون وظيفة في القضاء والنيابة العامة. أنتم أردتم أن تهيمنوا وتجعلوا القضاء وأعضاء النيابة مجرد تابعين أجراء وليسوا قضاء وليسوا أصحاب سلطة في فرض حكم القانون على الكافة. يعني المشكلة رح تزيد وتتفاقم أكثر أستاذ إبراهيم، بدل ما تنحل المشكلة رح تزيد تعقيدا للأسف الشديد. بالتالي كمان بموضوع إحالة القضاء للتقاعد، لما نقول في ليلة وضحاها ما يقرب 50 قاضي رح ينحالوا للتقاعد، هذا الموضوع كمان قديش رح يخلينا نخسر كفاءات في الجهاز القضائي؟ كنا مستعدين أن ندفع الثمن الباهظ لغايات ضمان اتساق حقيقي لسياق الإصلاح. ونحن ندرك بأن تخفيض السن إلى سن 60 ينطوي على خسران لقامات قانونية مشهود لها ومحترمة، وأدائها التاريخي ينبئ بأنها تتسم بسمة القضاء النزيهين، ولكن كان الغرض الهام هو محاولة إعادة البناء. وإعادة البناء ليس على أساس انتقامي وليس على أساس شخصي وليس على أساس استبدال شخص بشخص أو استبعاد شخص بشخص. ليس الإصلاح هو أن نحيل عماد سليم إلى
التقاعد ونأتي برئاسة بشرار. الموضوع أكبر بكثير من هذا المنهج الفردي، المنهج الذي يعتقد بأنه بأن القضاء هو عبارة عن إحدى دوائر السلطة التنفيذية. وبالتالي هذا النظرة بأن الخلل هنا أنا أعتقد أنها نظرة خطيرة، ونظرة تخالف الواقع، ونظرة تخالف الاحتياج، ونظرة تستبعد المشاركة، ونظرة لا تتسق والمطلوب. وأشير في هذا الصدد اليوم صباحا صرح الأستاذ عيسى بشرار على إحدى المقابلات الإذاعية أن تخفيض السن وكان بناء على توصيات مؤسسات مجتمع مدني واللجنة الرئاسية لتطوير القضاء والعدالة وغيرها، وإن اختلفوا بالسن قسما منه. وقال بالحرف أنني عندما شكلت هذه اللجنة كان لي تحفظات على آليات وتشكيل هذه اللجنة. فكيف هو الحال إذا كنا نتحدث عن مجلس قضاء أعلى انتقالي؟ ليس من المطلوب والضمانات المشاركة الحقيقية. وأشير أيضا على أن الأستاذ عيسى بشرار كان رئيسا لمجلس القضاء الأعلى لمدة 4 سنوات، وهو الذي أسس بمجموعة من القرارات الإدارية والقرارات القضائية التي صدرت منه أو في عهده إلى ما وصلنا إليه. فما الجديد الذي تقدمه السلطة التنفيذية لغرض أننا في نيتنا أن نصلح القضاء؟ ببساطة متناهية هذا الإجراء عبر عن حقيقة أن القضاء لم يعد، أصبح مقلقا ومزعجا للسلطة التنفيذية، ليس من خلال قراراته وأحكامه وإنما من خلال تكلفته. لأنه شهدنا في السنوات الماضية كم بلغت العلاقة الحميمة ما بين إدارة القضاء والسلطة التنفيذية وأجهزة الأمنية، وكنا أمام منظومة عدالة تابعة ومتزاوج تزاوج غير شرعي مع السلطة التنفيذية. وبالتالي الخلل تجاه السلطة القضائية ليس خللا لأن السلطة القضائية مارست دوره، الخلل لأنها أصبحت عبئا كبيرا على السلطة التنفيذية بالنظر لانخفاض مستوى الثقة المواطنين في أدائها إلى أدنى مستوى لا يعرفه حتى دول العالم الثالث لم تصل إلى هذا الدرجة من الانهيار التي لم تتجاوز 30% أو 35%. وبالتالي رأت السلطة التنفيذية أن هذا الأمر لا تستطيع أن تسوق نفسها أمام العالم في ظل وجود هكذا بني وهكذا أداء، فأقدمت على ما أقدمت عليه. نحن قلنا أن هذا يجب أن يكون في سياق عملية إصلاح حقيقية تعتمد على منهج التقييم المهني الموضوعي الذي لا يستهدف الانتقام وبمشاركة الجميع كمان أستاذ إبراهيم. وبمشاركة الجميع. للأسف لم يتم مشاركة أحد. نحن علمنا أول شيء نحن حاولنا مرارا وتكرارا أن نعرف بأي اتجاه يتحدثون، ما هو موضوع حديثهم، ما هي على ماذا سنتفق، هل نتفق فقط على التشكيل أم نتفق على الآلية التي يجب أن يعتمدها مجلس القضاء الأعلى الانتقالي. للأسف كما قلت لك لا يوجد هناك كلمة واحدة تشير إلى اعتماد المنهج التقييم المهني الحيادي النزيه، ولا يشير إلى أدواته، لا يشير إلى أن هذا المجلس سيعتمد أدوات وخبرات متخصصة في هذا المجال وفقا للمعايير الدولية المعمول بها في كل دول العالم. هم قالوا يعني نحن كمان أستاذ إبراهيم، ويمكن وقت اللقاء انتهى، نتمنى بأنه الورقة اللي أصدرتموها للسيد الرئيس لإلغاء هذا القرار يتم التجاوب معكم فيها ويتم وضع حد لكل الأمور الحاصلة في القضاء، على أمل أنه المواطن كمان يستعيد الثقة بهذا الجهاز وسط الكثير من الجهود اللي نحن بنعرف من بعض الأشخاص اللي بتكون من أجل إنقاذ هذا الجهاز المهم جدا. كلمة أخيرة لك أستاذ إبراهيم بنصف دقيقة، تفضل. أنا رأيي أن هذا ممكن وممكن التأثير وممكن التغيير إذا ما وضحت الصورة وتم التوافق عليها. غريب أن يكون مجلس قضاء الأعلى أنه سيعتمد تقارير التفتيش للتقييم، هذا أمر في منتهى الخطورة وأمر في منتهى مع الاحترام يستبعد كل الوسائل العلمية المعروفة المعمول بها في كل دول العالم، وعبر أداة لا تختلف عن أدوات النظام السابقة. هذه تكرار لذات التجارب التي لم تؤدي إلى عملية إصلاح حقيقي بقدر
ما آسف أن أستخدم عبارة أنها قد تؤدي إلى مجزرة، قد تؤدي إلى مذبحة، قد تؤدي إلى إلغاء حقيقي لمبدأ الفصل بين السلطات، وقد تكرس النظام الشمولي يعني أوضح ما يمكن بيانه. وبالتالي أنا أعتقد أنه مصلحة مباشرة للناس، وأعتقد أنه على الناس جميعا أن يرفعوا صوتهم باتجاه دعونا نتفق حول كيف نبني مؤسسات دولتنا، وعلينا جميعا أن ننهض بمسؤولياتنا باتجاه تعزيز مبدأ دولة القانون وسيادته وتوحيد منظومة العدالة في شطري الوطن على أساس مبدأ الفصل بين السلطات واستقلال السلطة القضائية والتقييم المهني للأداء، وليس على أساس التفرد والاستبعاد والاستحواذ الذي لا زال الوسم الحقيقي لسياسات السلطة. مع جزيل الاحترام. نشكرك جزيل الشكر على هذه المشاركة المدير